دابا عرفتني انا normalement، يعني درت فيديو وجبت لك cadeau تاعك من ولاية سطيف، وراني نبلغ لك سلام ولاية سطيف كامل. مبروك عليك، شرفت والديك، شرفت يماك، شرفت دائرة الحجوط، ولاية تيبازا، شرفتنا هنا والجزائر كامل. والعقوبة ان شاء الله المزيد من النجاح، هذه نقطة بداية وان شاء الله التوفيق، نشوفوك حاجة واحدة أخرى في المستقبل ان شاء الله. ال cadeau تاعك هو هنا، ربي يبارك. افتح له شوف ال cadeau تاعو، هاو ليك خويا العزيز. ان شاء الله هذه مبادرة منا ليك انت. l'objectif تاعنا شغل باش نوفروا لك جو، يعني باش كي يجيوك ناس ويجيوك احباب جيران la famille، يعني شخص كيما انت ربي يبارك، يعني رقم واحد في الجزائر، تقابلهم بهذا ال cadeau المعتبر منا خويا ان شاء الله. ان شاء الله تفرح به وتفرح به الوالدة. هذه مبادرة يعني حاجة تقدر تقول كون قدرنا نديرو ثم هكذا نديرو، تسهل اكثر ان شاء الله. الشيء اللي درتو انت ما يبانش قدام الشيء هذا.